السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وهذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم الحد 21 شهر 12 2025، دوار براهما شرقاوه فاق على واحد الخبر اللي هو الصادم في النواحي المحمديه، خبر اللي جرح الناس كاملين، صحاب الدوار والناس اللي شافوا الفيديو. صراحة موت فاطمه كان عندها ما بين 53 و 54 سنه، لقاوها مرمية في ارض فلاحية ومقتوله، اغتصبوها وتعدوا عليها وجرحوها، ضرب وجرح وتعدي واغتصاب. هذا الفيديو درته باش نعزي العائلة ديال فاطمه ضاعوا فيها المغاربة كاملين بهذه الطريقة هذه. فاطمة كانت كتعيش مع الاخت ديالها والاخ ديالها والام ديالها اللي كان فيها الزهايمر وكانت طريحه الفراش. فاطمة كانت ظريفة، ما يعمر ليها الدار، كلشي تيعرفها كبير وصغير، وكانت ضحوكيه والكلمة العيب ماشي ديالتها، وكلشي كان تيبغيها وكلشي كان تيحترمها. هذا اللي قتلها باين ماشي من الدوار، وفعلا ماشي من الدوار. درت هذا الفيديو واخا القضية ولا القصة باقا ما بداتش وما كملاتش وما حكموش على، درت هذه القصة لان تألمت على هذه السيدة هذه صراحة. واش الروح ما عزيزاش عند الله؟ الروح عزيزه عند الله، خص تكون تعز علينا حتى حنايا. علاش كنقتلوا بنادم بحال كنقتلوا دبانه؟ بنادم راه تيجلس 9 شهور في الكرش امو وكيفرحوا بيه، راه ماشي شي، روح عزيزه عند الله. وربي سبحانه وتعالى ملي تيبغي يبين الحق تيبينو. الروح عزيزه عند الله، ضروري ما يبين، يخلي واحد الخيط باش يشدوا المجرم. لقاو المجرم من دوار ولاد مومن، لقاوه ناعس بدماياته، باقي ناعس بدماياته في دارو، وشدوه. ما عرفتش كان بوحدو ولا ما كانش بوحدو، واش عنده علاقة مع فاطمة ولا عندوش علاقة مع فاطمة، حنا ما كتهمناش. حنا كيهمنا علاش قتلها، هذا اللي تيهمنا حنا. فاطمة غبرات نهار السبت مع 8 ديال الليل، اختها بقات كتقلب عليها وما لقاتهاش، ولقات التليفون ديالها طايح في الارض، ما خلات فين مشات تقلبت عليها، خصوصا هما جيران، هما كلهم عائلة. يعني فاطمة ما باتتش في الدار، بيتها مقتوله مسكينه. براهما شرقاوه صبحوا على هذا الخبر اليوم اللي كيصدم صراحة وتيبقى في القلب. فاطمة كانت هي اللي هازه امها، هي اللي كانت كتخرقها، وهي كانت كتوكلها، وهي حيت قالتهاش لما وكلتش امها ما تاكلش، شكون اللي غيوكل هاد السيدة هذه؟ غتبقى فينا هاد السيدة، بقات بوحدها. كانت هي اللي هازه امها وهي اللي مقابله امها، كتخرقها، كتوكلها، كتبد. صراحة تيضر قلبك ملي كتسمعي بحال هاد الاخبار هذه. والمجرم مشى للدار وناعس. على الاقل سلم راسك ملي قتلتي السيدة، سلم راسك، درتي الفعلة ديالتك. الدوار كله تيبكي عليها، كله تيبكي على فاطمة، الكبير والصغير. كنتمنى هاد القضية ديال فاطمة تولي راي عام، ما عندناش مستجدات، ما عندنا حتى شي حاجة، ماشي معلومات اللي غادي نحكي لكم القصة ديال فاطمة. غنكتفي بهذا القدر ان شاء الله بحول الله، حتى الفيديو اخر ان شاء الله بحول الله.